هذه يمكن لكم تشتروها من صفحتي الثانية على انستغرام، اسمها بيقوت، راح احطها هون. ما ضل كتير الوان وما ضل كتير يعني منهم، سووا بيهم حجم تحت الحجاب، فاذا بدكم تشتروهم التحقوا بالصفحة اللي انا بمسك بها الحجاب. كتير بنات سألوني عنها بالفيديوهات اللي فاتوا، راح تلاقوها عند نفس الصفحة فاشن. حلو كتير، شوفوا كيف هيك، ما يعني ما بضر حجابكم. العدسات من فيسلوكس بلون جولد، راح اخلي لكم كمان الصفحة هون، روحوا شوفوها، عندهم عدسات طبية رائعة. فأنا اليوم بدي أسوي معاكم ستايلات راح تكون تركية حلوة. راح أسوي دي شكل، صراحة هذا الشكل الأندر سكارف يمكن تلاقونه بعدين راح اخذ هذا الحجاب لونه كتير يجنن. مثل ما قلت لكم في الحجابات كلها من نفس الصفحة، فراح اخذ هذا اللون كمان كتير حبيته، كتير حلو.
بكون خلصت اليوم الحجاب توتوريالز. بتمنى تكونوا حبيتوهم، بتمنى تكونوا حبيتوا الفيديو واستمتعتوا فيه. لا تنسوا تسووا سبسكرايب بالقناة، سبسكرايب. لا تنسوا كمان تحطوا لي لايك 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 لايك، بتخليني يعني اكون سعيدة، بشوف يعني انكم عجبتوا وحبيتوا الفيديو، تساعد انه الناس التانية والمتابعين التانيين يشوفوا الفيديو. كمان لا تبخلوا علي بتعليقاتكم، آرائكم، انتقاداتكم. بحبكم، بشوفكم بالفيديو الجاي. باي.